أهلا ومرحبا بكم أصدقائي إلى الدرس 72 من دورة تعلم اللغة الفرنسية من البداية وحتى الاحتراف. معكم كالعادة فؤاد. في هذا الدرس 72 سأعرفكم إن شاء الله في هذا الدرس 72 طبعا كما قلت لكم في الدرسين السابقين بأن هناك أفعال أو أربعة تذكر، إما أفعالا وإما تركيبات غير شخصية وإما صفات وإما أسماء زائد كو، كلها اسم زائد كو، صفة زائد كو، أو تركيبة غير شخصية زائد كو، أو فعل زائد كو. هذه تحتم علينا استعمال السبجونكتيف. اليوم سأعطيكم الأفعال التي غالبية الأفعال التي نستعملها التي تحتم علينا استعمال السبجونكتيف. إذا الآن أعطيكم هذه الأفعال باللغة العربية، يعني أشرحها لكم، لأني لو تخيلوا لو أعطي مثال على كل فعل من هذه يعني ربما نصف ساعة ولا أستطيع لهذا. سأعطيكم يعني غالبية الأفعال بالشرح وأعطيكم بعض الأمثلة حتى تعرفوا استعمالها. طبعا في هذا الفيديو سنتعرف على الأفعال التي ترغمنا، يعني مفردات الأفعال التي تعرفونها باللغة العربية التي ترغمنا وتلزمنا استعمال السبجونكتيف في الشطر الغير رئيسي. الفعل أكسبتي، يقبل، ك، دوما بك. هذه الأفعال دوما مقترن بك. إيميك، يحب أن، إيمي ميوك، ك، يحب أفضل أن، هكذا. أبريسيي، يقدر، قدر، يقدر. أتندر، انتظر، ينتظر، زائد ك. كونساي، ينصح، ك. كراندر، يخاف. ديفوندر، يدافع أو ينهى، هي النهي يعني. فعل دوموندي، طلب، يطلب. ديبلوري، الفعل ديبلوري يستنكر. ديزير، يهوى، يحب ويهوى. ديتيست، لا يفضل أو يكره، هي ليس كره ولكن تقريبا لا يفضل، أقرب إلى لا يفضل. ديتيست. دوت أو دوتي، ولا هنا لا تنطق إي على شكل دوتي، يشك. أمبيش، يمنع. أمبيشي، أمبيشي، يمنع. سيتون، يندهش، مقترنة بها هذا سو الضمائرية أو الضميرية، عفوا. نعم الضميرية وسنتناول العقل. المهم ستوني هو فعل يندهش. إيفيتي، يتجنب. إكزيج، يحتم. سانكيتي، يقلق. انترتيغ، يمنع. ميريتي، يستحق. أوردوني، أوردوني، يطلب. بارماتر، من السماح هو الترخيص والسماح لك. بريفيري، يفضل. بروبوزي، ك، يعني يقترح أن. ريكوموندي، ك، ينصح أن. ردوت، يشك أن. ريفوجي، يرفض. غوغريتي، يتأسف. سويتي، يتمنى. الفعل سيجيري، جيري، يعني يقترح. جيري، يقترح، من الاقتراح. سيبورتي، يتحمل، يتحمل. فالواغ، يريد، الفعل فالواغ، يريد. إذن هذه الأفعال التي كنت أقرأ عليكم وأعطيكم شرحها باللغة العربية دوما تكون مرفوقة بك وتحتم وتلزمون استعمال السبجونكتيف. هذه طبعا الأفعال تكون كما عرفنا من قبل تأتي في الشطر الرئيسي البروبوزيسيون برينسيبال، وتحتم علينا استعمال السبجونكتيف في الشطر الغير رئيسي. أعطيكم على بعض الأمثلة حتى وقد رأيت من قبل هذه تقريبا الأمثلة، فقط أعيدها للشرح. Je doute que vous arriviez à temps. أشك بأنك ستصل في الوقت. كما كنت أقول دوت يشك زائد كو، حتى ما علينا هذا arrivé وصل مصرف في السبجونكتيف.
ne souhaitons que tu réussisses. نأمل بأن تنجح. نتمنى وليس نتمنى. سويت كما قلنا زائد كو، تمنى الفعل كو زائد كو يحتم علينا réussisse من الفعل réussir ينجح. هذا الفعل ينجح في سيبجونكتيف. j'aime mieux que كما رأيت بأن عندنا اصطلاح اسمه j'aime أحب أن، وعندنا كذلك مصطلح j'aime mieux que أحب أفضل أن. j'aime mieux que vous le lui disiez vous-même. أحب أفضل أن أنتم تقولون له بأنفسكم، ربما ذلك الشيء. je regrette que vous ayez mal compris. أتأسف بأنك أسأت الفهم. regrette regretti زائد كو يعني فعل يتأسف زائد كو حتى ما دي أي compris مصرفا في السيبجونكتيف. j'aimerais que vous m'aidiez. أحب الفعل aimer يحب زائد كو حتى مع السيبجونكتيف aidier. كما أتمنى أن تساعدني، أو كما أحب وأترجى أن تساعدني. إذن فهي سهلة جدا جدا. هذه الفعل يأتي في الشط الرئيسي، ما بعد كو شط في غير رئيسي. هذه الأفعال زائد كو حتى مس علينا استعمال السيبجونكتيف. وكما رأيتم فإن الأفعال ليست كثيرة، ولكن لو أعطي عليها مثال يعني ربما درسين أو ثلاثة مع الشرح وغير ذلك، فيعني شرحتها لكم. فهي بنفس الطريقة في الأفعال، بنفس هذه الطريقة صرفونها. وطبعا لما تتطورون شيئا فشيئا في اللغة الفرنسية ستجدونها يعني في جمل وفي ذلك، فستعتادون عليها. المهم هذا أهم أفعال أعطيتكم، هذه هي أهم أفعال التي نستعملها في اللغة الفرنسية. في الدرس حول الأفعال هناك قواعد أو قاعدتين أو عفوا ملاحظتين على السريع. بعض الأفعال نبني لا نبنيها مع كو ولكن مع سو كو. هذه الأفعال هي veiller يراقب، s'attendre يتوقع، être habitué معتاد أو لغد، أن تكون على دراية، suppose يتعارض، s'engage يتعهد، constenir عفوا consentir. أحيانا تختلط عليه الأمور العربية والفرنسية فأعدلوني. consentir يعني يوافق، être déposé متاح، شيء متاح، tenir يؤكد، هو هذا الفعل أخذ، ولكن حينما نستعمل فيها مع السكو تقريبا يؤكد أو إلى غير ذلك التزام وتأكيد. être résigné يستقيل من الاستقالة، تكون مستقيلا. فغطنسيو تحذر هذه الأفعال التي كنت أقولها لكم نشكلها ليس معكم بل مع سوكو، هذا يعني حتى تبقى في بالكم. طبعا وهي تحتم كذلك علينا استعمال السيبجونكتيف. نعطيكم مثالين لنوضح ما أقول. La direction tient à ce que les emplois du magasin aient une tenue correcte. إدارة المتجر تؤكد أن عمال المتجر يجب أن يملكوا لباسا واحدا تقريبا. هذا هو تفسير الجملة. ما يهمنا هنا ليس المعنى ولكن تنيخ لا ليس معكم بل مع هذه التركيبة تيان أسوك حتى ما علينا استعمال السيبجونكتيف ان يملكون إلى غير ذلك. On ne s'attendait pas à ce qu'il y ait une telle foule à cette manifestation. On ne s'attendait pas à ce qu'il y ait une telle foule à cette manifestation. s'attendre يتوقع كما قلت لكم. بعد نفي لا يهمنا. المهم à ce que لم نشكلنا يعني s'attendre à ce que وليس معكم فقط بل مع تركيبة à ce que حتى ما علينا هنا استعمال السيبجونكتيف. لم نكن نتوقع بأن يكون هذه مظاهرة بجمهور غفير هكذا. سهلة جدا. هذه الأفعال التي كنت هذه الأفعال لا تكون معكم فقط بل مع تركيبة أسوكو، وعادي تحتم عليها استعمال السيبجونكتيف. أعتقد أنها واضحة وسهلة جدا. كذلك ملاحظة مهمة ومهمة جدا يجب أن تبقى في بالكم. فعل أفوار بوغ يخاف، هذا فعل في حد ذاته مركب هكذا في اللغة الفرنسية. هناك
أن تخاف كراندر هلع تقريبا، empêcher يمنع، éviter يتجنب، redoute يشك، redoute. فوالا هذه نستعمل في الشطر الغير رئيسي، هذه نو، ونو في الفرنسية تدل على النفي كما في اللغة العربية، ولكن مع هؤلاء الأفعال ليس لها معنى النفي أبدا، هذه وجودها هنا نو. وهذا الماء حتى تجدها فلا تختلط عليكم الأمور. أعطيكم مثالا لتفهموا أكثر. On craint que le tremblement de terre n'ait fait de nombreuses victimes. نخشى بأن زلزال الأرض لم يخلف ضحايا كثر. كراندر زائد كو، حتى ما علينا استعمال هذه النوع. أنا وضعتها بين قوسين لأنها اسمها فاكولتيف، ستدر يعني ممكن أن تضعها وممكن أن تتخلى عنها لأن ليست لها معنى نفسها. هناك في اللغة العربية لا النافية، لا الغير نافية عفوا، هي موجودة لا ولكنها لا تنفي. إذا وجدتموها هنا فهي لا معنى لها، فقط هكذا فاكولتيف اختيارية تجدها هنا نو. إذا يجب أن يبقى في بالكم بأن avoir peur كراندر يخاف يهلع، empêcher يمنع، éviter يتجنب، redouter هذه الأفعال ما وراءها تكون هذه الآن أو نو فاكولتيف، هي ليست النافية، فقط لا عمل لها، فقط هكذا تقريبا نوع من التأكيد أو غير ذلك، ولكن ممكن أن لا تستعملها. أنا فقط أعطيتكم هذا المثال حتى إذا وجدتموها إن شاء الله لا تخافوا منها وتعرفوا معناها بأنها هنا لا معنى لها وأصلا غير موجود با، فإذا فقط نو. هذه نبقى مع هذه نو اكسبليسيف توضيحية يقولون، وتقريبا تأكيدية تقريبا. قد نجدها كذلك في التركيبات avant que, à moins que, de crainte que, de peur que. هذه الروابط، وسندرس في الدرس المقبل إن شاء الله ربما الروابط أو بعده ندرس الروابط. هذه الروابط كذلك لما نجدها à moins que, avant que قبل أن، à moins que أقل أن، de crainte خوفا أن، de peur que لما نجد هذه كذلك نستعمل في الشطر غير الرئيسي هذه نو الاكسبليتيف، هذه نو التوضيحية التي لا تملك النفي في حد ذاتها، فقط هكذا نوع من التوضيح هو أو تأكيد لما يقوله. parti avant qu'il ne soit trop tard، غادر قبل أن يكون في متأخرا. قد نقول parti avant qu'il soit trop tard، غادر قبل أن يكون متأخر، أو أن نقول parti avant qu'il ne soit retard. نفسها باللغة العربية يجب عليك من الأفضل أن تغادر قبل أن تكون، أو قبل أن يكون هو في متأخر، أو غادر قبل أن لا لكي لا تتأخر، تقريبا هكذا. إذن هذه النو لا نافية أو ليس لها معنى أصلا، فقط توضيحية يقولون عنها. إذا ممكن تكون ممكن تنزعها، المهم تذكروا مع هذه التركيبات avant que, à moins que, de crainte que, de peur que. شكرا لكم أصدقائي، وأتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الدرس. شكرا لكم، ولا تنسوا الاشتراك في الدرس المقبل إن شاء الله. سنواصل ربما التركيبات غير الشخصية التي تحتم علينا استعمال السيبجنكتيف. دمتم في أمان الله وحفظه، وشكرا لكم.